اللعيبات ما تما شي. سلامة. صافي حمزة عنده صافي ان شاء الله وشدوا الطريق الفاس. كاين حال سخون مزموته. مزموته الوقت. هو هذا العاب اللي كان كيلعب حمزة فاش كان كيجي السعيديه. غتصوري بال GoPro ولا غتصوري بالتليفون؟ شنو كتلعب؟ هاد البلاصة هنا هي الحدود تاع الجزائر ما بيننا وبين المغرب. ها هما. جينا نغسلو الطوموبيل، عرفتو راه ولات حالتها. صافي ودابا غنشدو الطريق الفاس ان شاء الله. شو ماما حاطه كيسان حدايا حيت باقي غنفطرو. مشينا البيم تقدينا شي حاجة، داكشي اللي يخصنا. صافي دزنا الحدود تاع الجزائر، من بعد دخلنا البركان. في بركان سخونة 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 بزاف. صافي دابا غنشدو الطريق الفاس. جينا نفطرو، دخلنا ضربت بنعسة انا. نعاس. وين راحت؟ نقادو في الفطور، نفطرو نكملو الطريق. فين وصلنا دابا بالضبط؟ زايد. زايو شحال ضربنا تاع الطريق؟ طريق فاس فين هي؟ عرفتو جينا فطرنا هنايا حيت باقي ما فطرناش ملي تحركنا قبيل. ها راه كاين، قلت لكم، ولكن هاد البلاصة راه طريق فاس، راه ما يمكنش على حرارة تقولوا مراكش. عرفتو سخونة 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 بزاف. عرفتي ولفنا دابا البرودة، الجميع ولفنا تاني هاد الصهود. عرفتي شوفوا على كليبات يا صغيري. صافي دابا غنمشي نغسل يديا وسنيناتي ونكملوا الطريق. المهم غنوريكم الدار اللي كاينه في مولاي يعقوب، قريبه لمولاي يعقوب، فهمتوا؟ قريبه بزاف. يعني مشينا لمولاي يعقوب قبيلة، تحمحمنا صراحة، كان المهم مدوش على المراية شوية ما عرفتش مخربقه. قلت لكم مشينا لمولاي يعقوب، تحمحمنا ودخلنا عرفتي واحد الاجواء راه ما يمكنش واعرة. شوفوا كيبان فيا العيا، ما يمكنش راني عيانه. وقلت قبل ما باش ما ننساش غنصور لكم الدار اللي خدينا، صراحة زوينة. هنا كاين حاشاكم الدوش. المهم. شتو كاين toilette في الدوش، وهنا دايرين واحد المراية هنايا فين كتلبسوا داكشي. هنايا دايرين واحد الجليسه، شفتوها. هنا دايرين ثلاجه، كويزينه وداكشي. هنا دايرين واحد البيت ديال النعاس. المهم عادي، simple، هي نقية بعدا وزوينه، فهمتوا. هنا دايرين، لا نقلب على الضواو. هنا دايرين عاوتاني واحد ال chambre اخرى بالتلفازه ديالها. صراحة ما عرفتش اش كطل، ولكن غالبا كطل غير على الداخل. وهنا دايرين واحد الصالون، شو صالون صراحة كبير شويه. دايرين la clim هي حتى فاس سخونه. دايرين تلفزه هنا، وهنا كاينه كويزينه. ايوا صافي البنات، هذه هي الدار اللي خدينا تقريبا. صراحة واعرة زوينه، ولكن التحميمه ديال هنايا ما يمكنش واعره. التحميمه ديال هنا فنه. وصافي، دوزنا اليوم غير في الدار، صراحة ما درنا والو. دزنا direct لفاس، جينا غير مولاي يعقوب. دوزنا النهار، وغدا ان شاء الله غادي ما عرفتش فين غنمشيو بالضبط، ولكن المهم يا شفشاوان يا شي حاجة بحال هكا. المهم نتوما معايا في فيديو، صافي.